هذا السحر، هذا الضريح فيه السحر. وعلاش اصلا داروا لي في الضريح ديال القاضي؟ علاش داروا لي؟ حيت باش ما ياخذش حقه، باش ما عمر داك السيد ما ياخذ حقه. فعلا داك القبر لقينا من جيت هذا ولا تصور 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 وخاشي يدي تبع قصت هذاك، قصت هاد العمل السحر هذا، قصتو هاد الدفينه قصتها وغادا هربانه. انا تنعاو وهذا تدي ولا تتفور. لقيت فيه ديك الخيوط الحمر، ديك الخيط الاحمر، لقيت فيه خيط كحل، خيط كحل رابطو مع هذا داب مشى. ديك ليبره كبيرة قداش باش انه سيدي ربي صافي يمشي يولي مكمش بحال هكا، يبقى غادي ويتزعزع بحال هكا. لقينا السحر عاوتاني في الغابة لا الدندون، الغابة ديال الدندون، من ديور ومن ديور فوق منه الشجره، شجرة صغيرة جابوها صغيرة وبقات غادي تتكبر، وهو غادي هذيك حدا الشجرة غادي تتكبر، وهو غادي صافي تينهار. يلا شوف. جاني من هنا اخويا باش ما تبانش نتايا. اجي نشوفوا، شوفوا الزبولات، شوفوا الزبل. هذا السحر، هذا الضريح فيه السحر، هذا السحر الاسود، هذا دايرين ليه السحر الاسود والسحر الاحمر وواحد السحر واحد اخر سميتو، حيت كاين واحد راه عندي، راه حيت انا فكيت الرموز ديالو. هذا السحر اللي جبت راه انا فكيت، دابا غنوريكم عاوتاني الرموز ديالو باش فكيتو. انا جبت لكم هذاك الشيء كامل، هذاك السحر اللي جبت راه هذيك راه فكيت الرموز ديالو الحمد لله، بتوفيق من الله عز وجل. تلقى فيه بان راه لقيت فيه ليبره، واحد ليبره كبيرة غليظة قد القرعه، واحد ليبره، ليبره، ديك ليبره اللي تضربوا ديك الحيوانات الكبار، دوك الحيوانات اللي تيكونوا مسعورين، دوك الحيوانات الكبار. ليبره مخشيه في داك السحر، وشو لك واحد ما عرفتش ديك المصيبة الكحله. المهم وطلع العظومه ديال التمر. علاش العظومه ديال التمر؟ حيت كل حاجة عندها رمز، كل حاجة عندها طقوس ديالها. علاش التمر؟ حيت التمر تينوض في النخل، والنخل تيكون خاصو ضروري، حيت التمر تيكون فيه الطاقه، وداك التمر تيكون ضروري خاصو الطاقة الشمسية بزاف، يعني الشمس. يعني داك السيد، هذا السيد هذا اللي دار له هذا العمل، الراس ديالو ما عمره ما يبقى يحلم بانه صافي قديما، ما يجي لا نعاس، ما يفكر لا في الاموال، ما يفكر في حتى شي حاجه. صافي ضاع، اصلا ضاع مسكين هو هذاك. لا، هذاك راه واحد اخر، هذاك راه في هذاك بلاد الدندون هذاك. من بعد نقول لك على هذاك السيد تا هو اللي في بلاد الدندون. ما عليناش، قلت لك كاين ليبرا كبيرة قداش، كاين سميتو العظمة ديال التمر، كاين خيط كحل، فهمتي، معقودين فهمتي، كما قال الله عز وجل في كتابه العزيز في سورة الفلق. قل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. راه لقيتهم هنا، ها هما ها هما. هادشي تنقول لكم اخوتي، راه هادشي راه كاين بالدليل، راه ما كاينش شي حاجة اللي ما كاينش فيها الدليل. ها هما من شر النفاثات في العقد، هاي النفاثات في العقد. ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي، ها انتم. الانسان باش انه، ها انتم اخوتي. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي داير احوالكم؟ مزيان؟ ها انتم الجمعه، هذه الجمعه. بخير الخوت. اسمعوا، انتم تشوفوا هذا هو هذاك العمل اللي كنا جبنا لك من هذيك المقابر، هذاك السحر اللي كنا جبنا من هذيك المقابر. شوف. الاسود راه هو لهيه فيه، هذاك راه هو القصة راه هو لهيه فيه هذا. يعني هادشي كلشي تشوفوا رموز. ها ليبرا، ها هي ليبرا فوق، خاصها تكون ضروري فوق هذا، يعني العمل ديالها فوق هذا، يعني هما فكوها كل حاجة شوف. وحديتها. هانتوما خوتي شوف. هذيك حلا، هذيك راه هو السحر الاسود. هذه تاهي خاصها تكون فوق الدائره، فهمتي؟ شوف شوف. شو الشوكه؟ البصله. شو اللي بالك الشوكه، ديك الشوكة الكبيرة اللي تدقوا بها شو. ديال البصله. هانتوما جينا تنشوفوا هنا التمر. التمر. يعني التمر، النخل، التمر فين تيكون؟ تيكون في النخل، تينوض في النخل، النخل تيكون فوق، هو اللي تيكون اعلى، يعني اعلى شجرة هو النخل، يعني تتكون من هنا عطية راسها direct، وجهها direct للشمس. يعني تا هو هذا مسكين، يعني باش تكون ديما الطاقة ديالو، الحرارة ديالو تكون تتفور، يكون ديما مسكين، ديما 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 راسو مريض، ديما ما يجيش النعاس حيت الشمس، فهمتي كيفاش؟ يلا انتم اخوتي شوفوا دابا هذا المنكر هذا، شوفوا. شوفوا شوفوا. يلا. هي غادي هنايا، هي هادشي كلشي طلاسيم. يلا. كلشي طلاسيم، ولعنة الله عليهم في هاد النهار هذا، ولكن انا عليهم بالمرصاد، لعنة الله. هذا راه 20 عام تقريبا هو مصاب هذا. الله عز وجل شنو تيقول في الكتاب؟ يلا. قل ما جئتم به، بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل ما جئتم به السحر. يلا. هذا شنو دابا هادشي هذا؟ ماشي دابا اللهم ان هذا منكر. ها يلا دابا يقولوا لي دابا هاد البلاد هذه اللي هي بلاد ديال الشرفة، والبلاد انها بلاد عرفت مجاهدين. وبلاد عرفت انها كانوا فيها المجاهدين، وكانوا فيها الرجال، وكانوا فيها المقاومين، كانوا فيها المقاومه، رجال المقاومة اللي خرجوا المستعمر، وكانوا فيها المجاهدين اللي دخلوا الاندلس، فتحوا الاندلس، ويولي فيها بحال هذا الشيء هذا، بحال هذا المنكر هذا. ها علاش داروا ليه؟ خاصكم تعرفوا شنو هو الرمز، علاش داروه ليه في هذيك الضريح ديال قاضي القضاة. علاش؟ حيت حتى في ذاك الرمز، حتى في ذاك الشفرات اللي حليت هذيك الرموز اللي حليتهم في هذا السحر هذا، في هذا العمل هذا، فيه انه ما ياخذش حقه، انه ما عمره ما يبقى يفكر في حقه، حيت الحق شكون اللي تعطيه؟ الله عز وجل. ولكن القاضي هو اللي تتلتجئ ليه بعد الله عز وجل، وتتهذا هو اللي يجيب لك حقك. القاضي ملي تيكون الحق ديالك ولا الورث ولا شي حاجة ولا بحال هكذايا، يعني تتمشي عند القاضي. القاضي هو اللي عنده اختصاص انه يرجع لك حقك، انه يظهر لك حقك. قاضي التحقيق تسمى قاضي التحقيق. هذا داروه ليه تما كيف هذيك الضريح ديال القاضي القضاة، ان السيد هذا ما عمره ما بقى يفكر في حقه. وقالها لي هذا السيد هذا، الحمد لله بدا تيتشافى شي شوية والحمد لله. وهذا قال لي انا راه تسلف عباد الله وهذا، ونسيت اللي نسيتو نسيتو، واللي مشى مشى، واللي ما تنقول صافي مشى، كلشي ضاع مسكين، ضاع ضاع مسكين، لا حول ولا قوة الا بالله العلي، ضاع ما صافي. كان من التجار الكبار ديال البلد، يعني كان من الاغنياء ديال البلد. نجي نقول لكم كان من الاغنياء ديال البلد حتى هو 20 عام، 20 سنه. راه جبدناه من الضريح وجبدناه من القبر حدا الضريح 6 متر. خرجنا من الضريح هي باش تخوى عليا ديك الويل الكحل، ديك البول وما عرفتش داكشي تخوى عليا في رجليا، وراه غسلت رجلي تما نيت وداك الماء، حيت انا ضروري خاصك دير التحصين لراسك، فهمتي؟ دير التحصين. هادشي انا كلشي بعد الله عز وجل، هو اللي يعني هو اللي تيحفظ، والله خير حفظه. هذا وتميت غادي تنحسب ديك الخطوات، حيت داك الشيء كامل تنعرفو، فهمتي؟ تنعرفو انايا هذيك الخطوات. وهذا فعلا ذاك القبر لقينا من جيت هذا ولا تصور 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 ولا خاش يدي تبع قصت هذاك، قصت هاد العمل السحر هذا، قصتو هاد الدفينه، قصتها وغادا هربانه. انا تابعه وهذا تدي ولا تتفور اليد، ولا تتفور اليد، ولا تتفور ولا تتفور، وغاد ولا بغا يمشي لتحت. ولا خاص هذيك القبر كامل يتقلب، يعني الا مشى لتحت، حيت داك الشيء دابا لقاني انا قوي قوي عليه. هذا العمل هذا لقاني انا قوي عليه بعد القوة ديال الله عز وجل، فهمتي؟ وجبدته حيت كان غيهرب ليا لتحت القبر لتحت، حيت هي حفره. إيه ولا مشى هرب القبر لتحت، شكون اللي غيجبدو؟ صافي بقى السيد هكذاك تما كاين الى يوم يبعثون، الى ان يرث الله الارض ومن عليها، ولا تيدير ليه الله تاويل ديال الخير وصافي. هذا هو اللي كاين. باش يحيد لك القبر شكون اللي فيه؟ فيه واحد ميت، باش يبقى تا هو ميت، صافي تا هو ميت، صافي ميت، صافي بحالو بحال الميت. الا فاق ولا هذاك الميت يفيق، هذاك الميت ما عمره ما يفيق، تا هو ما عمره ما يفيق. يلا اذا به قلت لك mais فكيت هاد الشفرات وهاد الشيء هذا، الحمد لله السيد ولا شي شوية بخير وهذا، وانا غادي متبع مع العلاج، متبع مع، حيت هذاك الشيء تدريجيا، حيت ما يمكنش نجبد هذيك الدفينه انا غادي نمشي نلوحها في صافي انا جبت لك، ها هو السحر جبتوك، صافي غنمشي نلوحو. لا، راه خاص داك الشيء يتحل ويتعرف شنو داك الشيء، نوعية السحر، باش دير ديما تكون عندك المضاد ديالو. كاين الضد وكاين المضاد، فهمتي؟ المضاد ديالو خاصك تجبد هذاك الشيء اللي فيه. وقلت لكم لقيت فيه هذوك الخيوط الحمر، داك الخيط الاحمر، لقيت فيه خيط كحل، داك الخيط كحل راه بقى مع هذا داب مشى. ديك ليبره كبيرة قدا قداش، باش انه تيضرب باش صافي باش يولي مكمش بحال هكا، يبقى غادي ويتزعزع بحال هكا مكمش، ما يهضر ما يتكلم. التمر ان الراس ديالو صافي ما يجي لا نعاس لا والو. السحر الاسود انه ما عمره ما يشوف النهار الابيض ولا كلشي. هادشي هذا صافي، واش هادشي هذا، وهاد السيد هذا غدير هادشي هذا كامل، صافي راه ما بقاش بشر مسكين، ما بقاش انسان، ما بقاش انسان طبيعي كما خلقه الله عز وجل، صافي ما بقاش، صافي مشى. يلا وكاين عاوتاني السيد اللي مشيت معاه اخويا، فهمت؟ كيفاش اكتشفتي ان السحر تما؟ كيفاش اكتشفتي؟ هذاك فهمتي، هذه المسالة ديال كيفاش اكتشفتو هذا، سبحان الله العظيم، فهمتي؟ هذه من بعد القوة ديال الله عز وجل وقدره الله عز وجل، تنديروا واحد العمل اللي هو شرعي، فهمتي؟ ماشي داك الشيء ديال نهز الخط ولا داك الشيء ديال هز الخط، راه ما بقى ما كاينش الكشف هذاك الشيء. مسميات، فهمتي؟ حنا خصنا نسميو المسميات، خصنا نسميو الحاجة على الاسم ديالها، ما نبقاوش نخترعوا في السميات باش يزوقوا. حق الكشف، واش دير الكشف؟ والفقيه واش دير الكشف؟ اش من كشف؟ اش من هز الخط؟ ما كاين لا كهز الخط لا كشف والو، ما كاينش داك الشيء كاع نهائيا. لا، ما تديرش داك الشيء. كنت داك الشيء شحال هادي في ايام الصغار، داك الشيء باش كنت في هذا، ولكن دابا ما تديرش داك الشيء. حاجة وحده شنو هي؟ هي انك تاخذ، وتيقول لك حكا، تيقول لك باش ما ننساش، يقول لك اسم الام. علاش اسم الام؟ واش الولد تينتسب لمو ولا تنتسب لبواه؟ اذا غينتسب لبواه، ولكن الا كانوا بنو زينة تنتسب للفراش، تنتسب للام ديالو. هذه القاعدة الفقهيه. اذا كان الولد ابن زينة ينتسب الى تتسمى ابن فراش، يعني ابن فراش تتكنى على امه، حيت ما تيعرفوا شكون هو باه. ولكن هو ولد عنده باه وعنده امه وعنده جدو وعنده جداتو وعنده هادو وعنده هادو، يقول لك سميت امه. علاش تقول سميت امه؟ سميت باه باش نعرفوا الانساب، هذه الانساب، باش ما تختارش الانساب. واش فهمتي؟ سمحوا لي اخوتي، انا تنقول لكم، نعاود نقول لكم، راه هذه القضية هذه ديال البرد. كنت مهني تدرت هذاك الفيديو، صافي من تما وانايا في المقابر، بقيت دابا نبقى ساكن في المقابر حتى انايا، نبقى ساكن في الغابات، صافي غنولي انا بحال هكا ماوكلي وفات الادغال، وصافي لبس داك اللباس ديالو، حيت هادشي كامل دابا الغابه حتى هما كلهم فيهم الدفائين. على ذكر الغابه، ذكرنا هاد السحر هذا اللي لقينا السحر عاوتاني في الغابه، بلاد الدندون، الغابة ديال الدندون، من ديور، ومن ديور فوق منه الشجره، شجرة صغيرة جابوها صغيرة وبقات غادي تتكبر، وهو غادي هذيك حدا ديك الشجرة غادي تتكبر، وهو غادي صافي تنهار. حيت دابا هادو راه تجار كبار، هادو هما التجار، هادو راه تجار كبار ديال البلاد، هادو راه الناس كبار ديال البلاد. يعني ملي تنقول الناس كبار ديال البلاد، راه الناس كبار ديال البلاد مساكن هما يزيدوا لهم هادشي هذا، حيت واحد فقير راه ما غايش غيدير ليها، مرتو تدير له شي حاجة اللي باش يبقى غير يبغيها هي ولا. اما التجار الكبار ديال البلاد كاين الحسد، كاين هذا، كاين فهمتي، كاين بزاف ديال الامور اللي تتكون فهمتي، اللي تتخليهم انهم يسحروا بعضياتهم، فهمتي، وراه منهم فيهم هم العائلات، وهذا هم العائلات، لا لقيتي شي واحد مريض ولا شي حاجة عارف هم العائلات. ما عليناش. السيد اتصل بيا حتى هو، يا شافني في التيك توك، اتصل بيا: السلام عليكم. السلام خويا، الله يجزيك بخير، انا شفتك في التيك توك وهادي. انا خويا راه انا راه دمرت اخويا، راه انا مشى ليا رزقي، مشى ليا كلشي، راه وليت تنعاني، رجعت من à zéro، وكون رجعت من à zéro وتبقى لي صحتي ما عنديش المشكل، ولكن مشات الصحه، مشى المال، الولاد مساكن هذا صافي، حيت كانوا تيعيشوا في واحد المستوى اللي هو تبارك الله، اللي هو فهمتي يعني كان هو عالي، مستوى عالي، مستوى راقي، اذا بهم مساكن ولاو تيعيشوا الحضيض، ولاو تيعيشوا الحضيض. هاد التجار هادو، هاد التجار ما تهضرش على شي وحدين اللي باقي يقول لك حدا اخر لا لا سرهم ولا هادي سرهم، هذيك الهضرة خليها عندكم. هذوك الناقدين وهذوك يقول لك حكا سرهم ما كان يصدق، هذيك الهضرة خليها عندك. حتى انت ملي تولي لاباس عليك حتى غيسحروك، حتى غتجي تبقى حتى انت تبقى تقلب على اللي غيفك لك المشكل. ولكن نسال الله السلامة والعافيه، والانسان ما يتشفاش. وما عليناش. المهم ملي درت مع المسائل وهذا، مشيت انا وياك اكتشفت داك الشيء بان كاينه في بلاد الدندون. ملي مشينا لبلاد الدندون بالليل، 3 ديال الليل، 3 وثلث ديال الليل فجرا، مشينا. اذا تنقلبت هذا هذا غادي تنقلب هذا، طحت في الشجره. ديك الشجرة هي الشجرة الوحيدة اللي ما كايناش اختها تما كاين، يعني مركوبه. هذيك الشجرة هي اللي جابوها وحطوها، حيت ما يمكنش يحيدوا الشجرة وغادي، حيت صعيب باش حيد شجرة فهمتي كبيره، وهذا صعيب بزاف. جابوا داك الشيء، حفروا حفره كبيرة وخشوا داك الشيء كامل لداخل، وغادوا ديك الشجرة جابوها كبيرة شويه، جابوها قلت تقريبا قد هكذا، قلت تقريبا بحال هكذا قد هكذا وغليظه وهذا وصافي، ودا وقادوا ليها مسائل وهذا وصافي، وكبرات الشجره، كبرات الشجرة كبرات اصاحبي. علاش؟ ملي جبدنا ديك الدفينه فيها المسائل ديال داك السيد، كاينه الصنداله، واحد الصنداله ديال فيلا اللي كنتو تعقلوا عليها، فيلا، ديك فيلا قديمه، يعني هذا سحر قديم تا هو عنده مسكين. مي شافها مسكين، مي شافها عرفها، قال لي هذه ديالي يا خويا، قال لي والله الا ديالي بالله، حيت بقات سبحان الله العظيم، حيت الغابة ماشي بحال كيف ما قلت في واحد الفيديو سابقا مؤخرا، الغابة راه ماشي بحال المقابر، المقابر تتعرض للشمس، ولكن الغابة فيها الرطوبه. هذاك الشيء بقى يتاكل، بقى تيتاكل هذاك الشيء اللي داخل بقى تيتاكل. وما داك الحوايج ديالو، الملابس الداخلية وداك الشيء، هذوك لقيناهم يعني بحال نقولوا بقى فيهم، فهمت، ملابس داخليه. ملابس داخليه، تنقولوا ملابس داخلية هي ديك ال caleçon وديك ديك ال pièce اللي تكون لتحت، فهمتيني، هذيك هي الملابس الداخليه. هذوك تاكلوا هذوك، ولكن الصنداله واخا تاكلت، ولكن مع فيلا، وفيلا كنت تعرفوا كانت غليظة وكانت هذوك كانت فهمتي يعني يعني ماركة مزيانه وقاصحه وهذا، بقات باينه. ملي شافها عرفها، شدها بحال هكذا، قال لي صندالتي اخويا، قال لي صندالتي حتى هي. قلت له باش ما تبقاش باش صافي. وبدا تيبكي، بدا تيبكي، بدا تيغوت، يقول لي اخويا علاش اخويا، شنو يديروا لي، علاش يديروا لي، شنو درت لهم؟ هذا تا هو كان تا هو تيصدق الخير، وكان تا هو وجه الخير باينة فيه، باينة فيه، واخا ولا مسكين فقير وداك الشيء، ولكن باينة فيه، باينة فيه، باينة فيه، باينة في وجهه بانه ولد الخير، ولد الكرم، ولد الجود. هذاك تقريبا تا هو راه تكون عنده شي 15 عام ولا 16 عام. يلا هو مسكين صافي رجع à zéro، صافي رجع لل zéro. كان تا هو كان تبارك الله تا هو كان بالخيرات ديالو، وكان بالسيارات الفاخرة، بالفيلا ديالو، مشى كلشي، وتا الصحة مشات. ولا مسكين غادي هادي ولا غادي مسكين تيديرها وصافي، بحال الاخر، بحال الشخص الاخر مسكين اللي في المقبرة ديال باب معلقه. هي هذاك في المقبرة ديال باب معلقه، والاخر راه هو في بلاد الدندون. وغير كاينين شي وحدين هما كاين عاوتاني شي مقابر واحد اخرين تا هما فيهم الدفائين تا هما. حيت هادشي دابا ماشي دابا تتعلقي بهذاك الهبة، راه كلشي دابا. شوفوا راه اخوتي اش غادي نقول لكم، انا مي بعدت من هاد الميدان هذا، مي بعدت من هاد السنين هادي سنين باش بعدت من هاد الميدان. دابا مي سبحان الله العظيم رجعت لقيت، اش غادي نقول لكم، مع درت ودرت درت تقريبا المغرب كامل. راه مشيت للصويره، مشيت لاكادير، مشيت لمراكش، مشيت لتيزنيت، مشيت لتافراوت، مشيت لكازا، مشيت سميتو لتطوان، مشيت لطنجه، تندور. هادشي كلشي راه مقابر، هادشي راه كلشي راه مقابر عباد الله، راه مقابر مقابر. وحكا والجبال، واحد جوج ديال الجبال تا مشيت ليهم، جوج جبال، تا الجبال تا واحد الجبل تا هو تيكون الجبال راسيات، فهمتيني؟ دوك الجبال، فهمتي؟ الجبال تعرفوا الجبل راه تيكون قاصح، وهذا الجبل هذا تا هو فهمتي تيتكون من الصم ومن واحد الحجر تا هو قاصح مشنقر، وحافرين وخاشين داك الشيء لداخل، ودينا معنا داك الشيء، وهذا بقينا تنحفروا وتنقادوا، وهذا ومن هنا يحفر من هنا، تا قالوا بان لا راه ما كاين حتى شي حاجة هنا. قلت لهم لا راه كاين هنايا، ما تقولش لي ما كاينش، كاين هنايا. يعني انت بي غادي تشوف، يعني راه واحد تقريبا شي 3 السوايع حنا خدامين، 3 السوايع كلشي تيحفر، حنا ثلاثة الناس نحفروا في هذاك الجبل. دا لي ما تهرس، هرس يا ما تهرس، هرس يا ما تهرس. وهذا وغاد مشاو ركبوا في الطوموبيل ديالهم ورجعوا مشاو تيقلبوا على واحد في ديك البلاصة اللي ديك ال village مع ديك العروبية مع داك الشيء اللي في ديك الجبال، مشاو تيقلبوا على هذا. غاد جابوا معاهم واحد السيد، قالوا واقيلا صحاب الكنوز وهذا، قال لهم لا راه واحد الدفينه اخي السحر وهذا. جا معاهم واحد السيد تما كاين اللي عطاهم ديك الفاس وهذا، حفر يا ما تحفر، حفر يا ما تحفر، غاد خرجنا داك الشيء، خرجنا عاوتاني السحر. يلا على ما غيطيح هذا الشيء، على ما غيطيح. بعد انت كثرت هادشي كلشي ما كتجلسش ما تريحش. اخي عييت، ما كذبش عليك والله الا عييت. المغرب كامل. عييت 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 والله. وتا الناس ما تيساعدوكش، حتى هاد الناس هادو اللي تيكونوا مساكن ما حتى هو ما خارج على الارادة ديالو، فهمتي؟ ما تيخلوش واحد الفرصه، انت باغي تعاونو ولكن ما تيساعدكش، تيبقى هو خاصو زربان، هو مسكين حتى هو الله يحسن العوان، فهمتي؟ داك الشيء اللي فيه حتى حقاش ملي تتقرب ملي تتقيسو ما تتقيس هذاك الشيء اللي فيه ديك الجن، ديك السحر اللي فيه ديك الحيت. دابا السحر شنو هو؟ ديك السحر تيكون متكون من، فهمتي، عن الجن، عن طريق جن، حيت الجن هو اللي تيخدم هذاك السحر، الشيطان، فهمتي؟ الشياطين والجن والعفاريت فهمتي؟ انت ملي تيشوفك انت قربتي ليه تبدي يشعل فيه هو، لا هذا لا، فهمتي؟ هذا لا من هنا حكا، لا عندك هذه الله يا وا اخي اصبروا اصبروا اخوتي اصبروا. تبداو يفوروا مساكن، تبداو علاش؟ حيت ماشي بخاطرو مسكين. تنهضرهم تنقول له صافي ماشي مشكل اخويا، لا هذا صافي خلي من بعد وهادي ماشي مشكل. علاش؟ حقاش ما خاصكش انت، انا عارف، حيت انا اللي عارف، فهمتي؟ انا اللي عارف هذاك هو ما عارفش، هو تيقول لك انا فيا وديرت وهذا وهادي وانا راه شنو تنحس ما تنعش وهذا، ولكن راه ما تيقدرش حيت دابا انا نقول لكم كيفاش الطريقه، نشرح لكم طريقه بشوية وطريقه سلسه. دابا مثلا هذا الانسان، دابا مثلا انا مثلا فيا مديور ليا السحر، هذاك السحر اللي مديور ليا شكون اللي حارسو؟ حارسو الجن ولا ابليس ولا الشيطان ولا الجن ولا الجن المارد ولا العفريت من الجن ولا، فهمتي؟ حارسين هذاك العمل. دابا انا ملي تنجي تنبقى هذا وتنقيسو، تنقيس هذاك الجن، تيعرفني بان انا قربت ليه، شنو تيولي يدير؟ تيولي تيبدا ينغز فيا انا، لا لا لا، فهمتي؟ دير لي المشاكل، لا حكا، لا حبس، لا من هنا، لا دي، تيبقى الاخر ما تيشعرش، انا ما نشعرش، ما نعرفش هذاك الشيء. صافي تيبدا يقول لك لا اخويا صافي خلي حكا من بعد وهذا. تبقى نقول شو دابا انت راه دابا انا راه قربت. انا راه قربت صافي، قربت للعمل صافي، قربت نحيد بابا مو هذاك نحيدو. الاخر تيقول لك لا صافي تيبقى هذا، نبقى نبزز عليه، ما نبززش عليه صافي، اذا بيا صافي خاصني صافي نترك هذاك العمل، خليه يرتاح عاوتاني وهذا، وعاوتاني وعاودي ويسول، حيت لحقاش هادشي هذا هذا الميدان هذا صعيب بزاف، هذا ميدان صعيب، هادشي هذا الميدان هذا اللي غيدخل لهذا الميدان هذا، وخاص يكون يتقى الله عز وجل في الناس. علاش؟ حيت دابا الناس هادو مساكن اللي تعيطوا عليا راه تيقول لك شوف اخويا، راه حنا واحد بعدا قال لي اكثر من 70 فقيه اللي مشيت عنده، اكثر من 70 فقيه وراقي ورقعت وفقيه ومشعوذين والشوافات راه اخويا راه قهرونا بالفلوس، راه ما كاين حتى شي حاجة. وحنا ملي تنمشيو لداكشي ديال الشعوذة وداكشي ولينا تنلتجئوا للرقات، حتى الرقات تما اكثر منهم، تما نصاب اكثر من ديك الفقيه. غير ديك الفقيه عنده ديك العشوب وعنده البخار وعنده داك الشيء هذا وعنده ديك التسابيحات وعنده داك الشيء، ولكن الراقي عنده مركز، ديال مركز واحد البارتمان مزيان وهذا وبيرو تيبقى يتحرك بحال هكذا ويبقى يدور بحال هكذا ويبقى يهضر معاك بحال هكذا، فهمتي؟ وخواتم، هذاك خاتم سير صاحبي، سير لك خاتم. علاش خاتم؟ الا خاتم تا سيدنا سليمان استغفر الله العظيم واتوب اليه. سيروا اتقوا الله يا السحاره، سيروا اتقوا الله، اتقوا الله في العباد، واتقوا الله في العباد، اتقوا الله في العباد يا الرقات، اتقوا الله في العباد. 99%. هذا الفيديو الاول اللي كنت درت كنت تنقول ما خليتهاش على اطلاقها، ولكن دابا غادي نخليها على اطلاقها، حيت الناس اللي تيعاودوا لي، الناس اللي تيتشكاو، الناس دابا اللي تعيطوا لي هما اللي تيعاودوا تيقولوا يا خويا راه مشينا عند الرقات وما كاين حتى حاجة، راه عندنا 5 الحصص، 6 الحصص، 10 الحصص، واحد قال لي 25 حصة ولا تمشي عنده، عند واحد الراقي و 25 حصة. لعنة الله على هذاك الراقي، لعنة الله عليك يا هذا الراقي اللي درتي 25 حصة ديال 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 على الصحابة رضي الله عنهم اللي داروا الرقية، داروا 25 حصة. لعنة الله عليكم كاع اللي تيبقى يدير هذا الشيء، هاد الاعمال، هاد الافعال، هذا هادو مجرمين، هادو والله العظيم الا مجرمين. انا تنقول من المنبر لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم، لعنة الله عليكم الى يوم الدين.